معكم الشيف ابو خضر لبناني. لاول مرة نحن بالامارات نعمل جبن الحلوم شاورما. هيدي ابتكار جديد يعني، عرفت كيف؟ وهيدي طريقتها تنقع بالزعتر، حط لها فليفله حلوة، عرفت كيف؟ بالتبل. نرجع مع زيت الزيتون طبعا، نرجع هون بنحط لها، بلش بوحده، خليني على اساس عم قص وحط فيها. هيدي بنرجع بنحط فيني معلقة الزيتون، بنحط لها الخيار، هي المكونات تبعينا. والزعتر الأخضر. طبعا هيدا الفركسيون تاعها هو الصوص الأساسي، يعني هي الخلطة السحرية، عرفت كيف؟ وأكيد كمان مع زيت الزيتون. وبنقدمها للزباين الحلوين. وهي هيدي لأول مرة بالإمارات.